السلام عليكم أصدقائي أحبائي من على قناتي قناة الشيف سرمديو. يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلامة كلكم. اليوم جبنا لكم وصفة كلش سهلة وكلش مميزة وبسيطة ومتوفرة موادها كل البيوت. الوصفة اسمها فخاد دجاج بالعظم بتتبيلة الكزبرة والحامض والعسل بالتوابل. وصفة سهلة، ممكن تستخدموها بالغداء، ممكن تستخدموها بالعشاء، ممكن تستخدمون وياها رز، ممكن تستخدمون وياها خضروات، ممكن تستخدمون وياها ماش بوتيرو، اللي يعجبكم. خليكم وياي، خلينا نروح نشوف شلون اشتغلناها وشنو سر الوصفة، وأريد من عندكم آراءكم بالتعليقات. تحياتي للجميع.